بشار، متى التحقتي بفرقة طيور الجنة؟ بشهر 9 2008. هل أسرتك دعمتك في مشوارك الإنشادي؟ نعم كلهم، طبعا بابا كمان وماما وكل أخواني ما شاء الله عنه، أخوي محمد وأخوي جعفر الثاني ما شاء الله هو كمان صوته حلو. كيف تحس بأن أولادك كلهم في هذه الفرقة، فما هو شعورك في هذا الاتجاه؟ والله الحقيقة هو شعور طيب، لأنه محمد وديما أعمالهم بيأدوا دور تنموي، دور تربوي، دور اجتماعي مهم للأطفال بشكل عام، ولأطفال العالم العربي بشكل خاص، ولأطفال فلسطين بشكل أخص. والحقيقة أعمالهم بيعطوا بديل مميز وبديل جيد عن أنواع كثيرة من الفن التي لا تؤدي الرسالة الحقيقة اللي نتمناها إحنا لأولادنا وأطفالنا وأطفال المجتمع. فهذا شيء بيسعدنا جميعا، وإن شاء الله يعني إنه يكونوا قدوة لباقي الأطفال ويتأثروا فيهم تأثير طيب وجيد. فشيء بيسعدني تماما إنه يكونوا هم بيأدوا هذا الدور.